افتكرت جدا جوزيف عازر اذكر يوما كنت بيافا وهو بيغني وكلمه يافا وانا سمعاها وسمع الاصوات الجهوريه والقصه المبسطه عن تلك العاصفه التي هبت على السفن في يافا. الاغاني في الاوقات اللي زي دي يا استاذ عبد الرحيم بيبقى لها معنى تاني. طبعا طبعا، يمكن لانه اصلا بقى عندنا ميل للبكاء اكتر، ويمكن لانه المعنى بينور اكتر في الازمات. اذكر يوما كنت بيافا، خبرنا خبر عن يافا، وشراعي في ميناء يافا، يا ايام الصيد بيافا، نادانا البحر ويوم سحر فهيأناه المصداقا، تلمع في الخاطر اطيافا، عدنا بالشوق الى يافا، فجرا اقلعنا وشراع في المطلق ضعنا والشاطئ ضاع، هل كان الصيد وفيرا وغنمنا منه كثيرا، قل من صبح لمساء نلهو بغيوم الماء، لكن في الليل في الليل جاءتنا الريح في الليل يا عاصفة هوجاء، وصلت ماء بسماء عاصفة البحر الليلية، اطعام ذئاب بحرية، أنزلنا الصاري أمسكنا المجزر نقصو ونداري، والموت بنا غوضنا البحر الصاخب، وتشد وتعنف أيدينا، ويشد يشد القارب، ويومها قالوا إننا ضائعون إننا هالكون في الأبد البارد، لكننا عدنا عدنا مع الصباح، جئنا من الرياح كما يجيء المارد، ودخلناها مينا يافا، يا طيب العود إلى يافا، وملأنا الضفة أصدافا، يا أحلى الأيام بيافا، كنا والريح تهد تصيح نقول سنرجع يا يافا، واليوم الريح تهد تصيح ونحن سنرجع يا يافا، وسنرجع نرجع يا يافا، وسنرجع نرجع يا يافا، وسنرجع نرجع يا يافا. عدنا مع الصباح، عدنا مع الرياح، في معنى وفي صدق، في حقيقة برضه. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية تبدأ من 150 جنيه.